اسف عباس الواد عباس بالك على حساب الجهه نتاع عباس يتيدي يحدن الجهه الشرق سكو قبو داك السار سكوان سيدي يديوسا غورس واسيف بوسلام قرناس واد الصمام اسيف الصمام صمام اسماكي الصمام يساد في اسمي سمزوارو زيك قرناس اسيف سمام لا ريفيير اسيد اولا كينو سمام الهضور الرانت الصمام من الحقيقه دنكوني قراص اسيف الصمام الواد صمام الامزداغن الجهه ياكين لاوت فالي ازغرف لا ياكين صمام ذي العباد يلان سيزي دنوثني اكس حبيبيرن في الامور نسن غا ساكن تعداد يوث التسويحت نيستهزا تقوني ذي اللي بتهقي غاصدو السويحتني ولكن امزاغن الجهني وغالنوكين اثني ذي السن سي الجهه نسن اكوسا جديد باش دنوثني اريقا من الشغال نسن افقاساكي يخلق الطاس دوكليوين دوكليوين اللي نسمى ياسنت لو موفمون اسوسياتيف دو لا هوت فالي نروح نرجع غورسن نختار يقدر دي زرن كرنا 4 5 دوكليوين نمسلا ياسن نفكايسنا صواب باش غاد حكون ثودر سنسن نكلاس نتكمل قلنا ذي فموسو تذوكليوين يعلن لاوت فالي دلا سومام السنة قلنا نرزاد اليوث تذوكلي مقارن لاسوسياسيون دي زونديكابي اسنف كوال يوسلواي تذوكلياكي باش غديني ذا شو سايشين تودرت نسن كلاس اثنو صوت غورك اما الصوفيا تذوكلنا فقديش كاين عندك فلان مع دار لا فالي لا سومام نتزل في زرفان السن أين يخصن سيام كنا نعاون كوينكم ونزنا نكونيا لاسوسياسيون في الولد دي 2009 نلا نسعى كركاكا مزيان من بعد 150 ساعة والراشد يصروحنا الغورنا التقنيه يتبع نفغل نوزل من وانا تاكيا الحمد لله تبارك جليسا لاسوسياسيون تسع دو بيرو يون لي كونسلطاسيون بسيكولوجيك عندي نساع بجيت نفسي ويغني بور لي كونسلطاسيون اورتوفونيك عندي نساع من لورتوفونيا نساع بيرو داكيي وين عندنا كواغل مرد سن وراش نغي مولد وراش نسقسين في غفلان السن تعدين في البيرو لاكاي من بعد تقريبا غورنا نسان سنة لي كلاس نصاري راش نسان لا كلاس 1 وكذا غرينا راه كلشي سن سن باش هادي السنة الغران نسان لا كلاس بي وكذا يساعد النيفو الهاكيكيا نتكمل سن نسا اون اتيليي دابرونتيساج عندي نحفظ باس ليميتيا عندك الماكراميا نسا لي تكنيك دو ساب نسا لا بانتور سور سوا نسا الديسان وكاين لي زاكتيفيتي نخدم داخليا لا سيزون استيفال بيان سور راشنا نساوي لنا لي زيكسكورسيون شاك اني نخدم 4 à 5 اكسكورسيون بارون باسكو لي ديفيرونت ولايات نروحو غورسانت نتبارتيسيبي نخدم لا فيت ناسيونال دي زونديكابي 14 مارس هنا جاني بين الدرس نتاع بنوات حضران 14 كي تدونا كان لا فيت ناسيونال نخدم اليوم 3 ديسمبر لا فيت مونديال دي زونديكابي نتبارتيسيبي ندير دارنا كويت نتبارتيسيبي كندير تساولان d'ailleurs plusieurs fois il y a un titre parce que c'est une chorale et une pièce théâtrale indice مع معظم dans les acteurs ينساقيت بمعظم نساق لهنا في تو بروجينا لهنا بون رياليزاسيون سونتاك لهنا بون تمشي قلا ديجا هي بون الحمد لله
l'association est activée depuis 15 ans. Ça fait l'association, ça fait 15 ans. Donc l'association fera actuellement 5200 adhérents au niveau de l'association. Gerson, avec des comprimés. Dans le niveau du bureau, le siège de l'association, le siège principal, donc c'est le bureau de Nada. En même temps, comme public, l'association, c'est un autre dire, c'est l'ouverture d'un autre bureau au niveau de la commune de Limnikish. Donc, il faut que nous le bureau de Limnikish. À chaque fois, nous connaissons les gens qui sont morts. Donc, nous allons نقرب مليح على موضوع هو كنا سنسل مليح وموضوع داغال وكنا ندير فيه ديسيس تيسنايا ديال لاسوسياسيون داغال نكون نخدم نساعد دي بسيكولوج au niveau de l'association اما ثقي تزمت اما ثاني لانكيت مليكيش داغنيا نكون واش نهضر بارابور لي زاديرون د لاسوسياسيون نهضر ماشي كو لي موضوعين لانكيت مليكيش تزمت نساعد ان بو بارتو نساعد موضوعين دي تسن دي الولايين البويره نساعد موضوعين دي تسن ديال الولايه البرج نساعد عن دوتر دايره او نيفو د الولايه البقيت دونك زمان لي غير عاديه اما دي غير عاديه اما بوجدي اما ان بو بارتو دونك لاسوسياسيون في كورين سدين تا شاك فوا نتسيدي وكنا السيوط نكون لوبجيكتيف نا سي لو ميساج نكريو الموضوعين سكوار نكرا ديحوس باليك نتا ثاني اللي قال يفسن يكزمر لا يعاون concernant le point de l'association. D'abord, nous connaissons l'objectif principal de l'association, c'est un véhicule, c'est l'achat d'un véhicule au profit des malades. Donc, il y a de l'association concernant les déplacements, donc, un véhicule. Donc, c'est parmi les objectifs de cette année. Il faut qu'il y ait un M7, un déplacement, concernant les activités au niveau de l'association, un de près, un de loin. Donc, on connaît à chaque fois si un M7, il m'en تنميرت إما سعطية بلال أسلوين تذكلية أسير ميموضان هذاك دنيني كان ما تبغيت أغدفكض أولي كان قالوا يعطيكم الصحة توجور دونك نكوني لوبجيكتيف نهضر في لي زوبجيكتيف د لاسوسياسيون دونك نكوني تصور دونك سير منا دونك نكوني اوتونك لاسوسياسيون سميتها سير ميموضان دونك هو كيسير دون لوبجيكتيف ماشي نتصور نسير هدف نسير من داخل لاسوسياسيون دونك نكوني تصور هذا انا نشكر مليح نشكر مليح وين يتعاون لاسوسياسيون اما دو بري ناغ دو لوان دونك واش نكوني تيقول لاسوسياسيون ديت نشكر الندم وين يتعاون الناس C'est une association suisse café littéraire d'Asmat. نسعى pour objectif تصل حوايج نخدم دي كونفيرونس نسعى داغن pour objectif نخدم une revue نخدم انا نستريد على une bibliothèque داكي تزمات نحب شويه يخدمني نخدم كنا كويت بزاف في السوسيال et tout décider ديك التاكي نخدم quelque chose c'est pour l'intellectuel en général donc نخدم des conférences des cycles de réflexion ça fait توكريد اسكوزيكيا
نخدم déjà pas mal d'occasions. نخدم une conférence. نخدم دائما s'occuper des رمضان. نخدم des cercles, des débats et cercles de réflexion. Les objectifs de l'association نبنيو. عندنا installation d'une bibliothèque ici à Tazmat. Tazmat c'est une bibliothèque. نخدم une revue ندير تبنى ويد يبغان رورس. Des cercles de réflexion. داغن نتمنى أن إلا وين يكتبن لاقي دي تزمات عندنا النظام les missions d'édition les écrivains les petits les grands il n'y a pas de problème أصلا نسيول خدمنا لي فون ديكاس وقت بغان نقدر ذاكيا أما ذا نكوني أما لاسوسياسيون أما لي مومبرينس نسالم داغن عندنا نيني لي سيتوياننا وين يبغان هذا يخدم ديال الحاجه هذه غادي يقرب غورنا بور لانستون نساو راه السياج ناخذ ساكادو الى ساكادو من الفارو ريو هو كي السياجنا دونك غادي نسيو ولا كل سيتويان يبغانا نخدم لينا نكون نبغى كوم اوبجيكتيف برينسيبال نبغى نخدم من بيبليوتيك سي تازمات لا نبغى دنا ازالي لا ليكتور اي اخر مليح مليح اللي دارني. L'association de lutte contre les myopathies de la wilaya de Béjaïa. ديوث نتذكلي من الولاية نفقايث يتسعان لو سيجي دي تزمالت تعاون إيموضان نرزد المقر نسن نرزد لو سيج سوسيال إوا كان هذا نقدم لا بريزيدونت مادموزيل نورا عبد الرحمني على غدي فكن كريم سلايين تذكلي نسن مادموزيل ترجمة الرجال الفلبينية كنا تدوكنا ذكريين ب 2001 22 ديسمبر اليوم تدوكنا تسمى نسد توشوت الموضوعية قم بتجمع ديجو توسنارا دقيقة تبور في الجزائر نمسفهم يوكنا أد نكريو إما أسوسياسيون يوم تدوكنا نمسفهم أطانا جيدا شوت يوكن دعنا أدنى ما يويك أنا نسوق شوي طح طلعنا في الهلاكة هي أو دي موضوعنا جينا ذا شنو ما نبدأ القريش نلا واحد 10 وشولي إن ليدنا ذا كاين بيانتور إنسان ذا كاين إنسان هي كان أو كان دولة البغير وسنا تكريا في الكلية يمد نكريو هي كان صامودة البطانية نلا ذا سيني بن عبد القال يوران ما يقول لا فوردير نكاخذ المدنية باش نيا دو جماعة بخير وشولي واحد 10 يدنا نكريد تدفلية أقلا نقدش نجيبها تورا نسعى واحد 200 وشولي يدنا ومازال لا تسيقل مازال تورا وتنتيد لارا وتنتيد الوزارة كاملة تجيني تسبع في وقتنا أدام تطورنا أزاد بإذن الله. جينا نغتورا أتصل الحوايج إن خدم أتصل الحوايج إما دالي لقات نخدم باش نبغي نكتب كارا تدوك لي كني ماشي سهلي وقت ما تفضل الاسبوع تاعي نخدم أكل نوطا ماشي الكاتان شو تطلب على ديجان اللي قامت لميوباتيا اللي الوطني يتصدق بالميسكل c'est une maladie génétique وراثية هي نسختها 3 4 أنا قدرت بديو توجو عشان شديد شوية تاعكم تضيع في مولان وديرني مي هويك أسورة ودوفينا راه دواء هذا نخدم لا ريشيرش مي مازال اليوم ديرني نلقى حاجة لا ريدوكاسيون كوم لا ريدوكاسيون نتاعي ولا دي سونتر سبيسياليزي في وطنية mais oui, elle se rend compte qu'elle même pas un diagnostic la maladie hier. نتفد أقول أنا عندي ديبلاسمون أما فبين يعني القراية بين يعني باسكو تلقى لقى une accessibilité totale de tout ce qu'ils ont d'avoir comme كانوا في النغاتورة مازال نسيو على نشتاقيها toujours تلقى l'assistana نشتاقي ديالني ميم الدورة ولا شي مازال وتسلم لها الاسبوع تاعي صافي السلام عليكم كنيا مسؤولين لنا
دي كل تما كان تمغلي شوات الوطنية هذا غيبنا باسكو سيسن يسين زمر ان يرق ديما البال اتضرب بلي كألا غنسن لميوباتينيا بيقال يجي تصازم مليح على البال عند نفعات يجيني لاسوسياسيون اثنين لحقنا الدكتوراه صافي لو كنا داخل لي مويان لاقن هذا من اين لاقن ضرب بلي انفق أدنسو فقط أين لاقن ولا تدار شو زرت تداري شو الدود غير مرارس بشرفان سامرتي ودي سولار في دوراري شو الدود ذي مرارس تكميل موسو تذوكلي وين en haute vallée de la Soumam خدمنا غيعنا reportage en haute vallée concernant toutes ces associations. السنة زاد دريو l'association خرناس الحباب كي قادير السرطان l'association Amis des cancéreux أسن كم سلاي il président l'association ياكي أسلويس الدكتور رافع بن مسعود أنا روح نصور قدمه تذوكلي نون. L'association l'association du cancer, c'est-à-dire les amis des malades cancéreux, l'association récemment, c'est un les campagnes de dépistage, la collecte du sang, des soins domiciliés, le cancer, chaque fois, parfois ولاش لي مويان غاشي باغا نفوز ميرناها ولاش لو ترونسبور اللاعب هذيك اللي قادر يروح ندون دي ترونسبور ميديكاليزي دونك تروح البورصه نكوني تلاقي ليكيب ميديكال باراميديكال تخدم سناني مزمره دوميسيل ديال لاسوسياسيون تسوي تسوي الدويات انا داكي الجزائر انا فرنسا تسوي لي ميديكامون غي موضاناكيا ديال لاسوسياسيون ديال راني خدمه ديال ديبيستاج خاطر نورمال لكن الكونسير ما توفيت تزيد تساعد لنا الشوصه ديال حلو ما إلا يتفاك بريد يتفاك تساوى تسوى تسناض بالهلاك الموديل تخسروا ديال الناس اللي قاموا على إله الدنيا. اللي في لاسوسياسيون كسان كرا لي بروجي ديالنا بزاف نكمل بوين نخدم توجور نساعد دي كوليكت دو سون بيريوديكمون نخدم سنة 3 غير وسكواس. اللي في لاسوسياسيون اللي كيبغى نكمل توجور ديال ديبيستاج لا سونسيبيليزاسيون خاطر نكمل لا مالادي إلا العبادات سيسينن تفهمن باش تحضر لي مانسن باش هو الكنارة. L'association qui a des objectifs à court et à moyen terme. À court terme, nous allons organiser une campagne de dépistage du cancer du sein le mois d'octobre. C'est une tradition de la décider de des collectes de sang avec une collaboration de l'OPH pour le service CTS. Un projet, c'est l'acquisition d'une ambulance et le cancer des modèles de la région. لكن نظرا تزمن دوك ساعات لومبيونس الدروس مليح pour la région qui s'entend 40,000 les habitants. تورا كي لو بروجي ياكي سي موين تيرم ان شاء الله هتكون ساكي لازم نجي لا بلاتفورم للناس لا بلاتفورم تكنيك ونتشكيلها في الغاشيين غايونان لكن نسيون الوانين لي كوم اسوسياسيون كوم سيل دو كلين سارم داكي لا ريجيون ياكي تزمت سورتو لي اسوسياسيون ياكي خدمنا كافي موضان اما بسيرم les diabétiques وكذا هلكن السكر اما لي كود دي هانديكابين لاسوسياسيون دي ميوبات بفعل لي اسوسياسيون ديال اما كوغو اما كوغلا دالي لا سومان انا مع والكرا ديجا ديكريا ريزو مد خصوات نايوسيا سي دو سويت دونك ديكريا ريزو اسوسياتيف سورتو دي كي خدمنا كاين ميديكال نسال كي لي بوفوار بوبليك اتفكن فو ذاك كي لاز اسوسياسيون اللي خاطر ما خدمنا افيك بو دو مويان اون ايساي دو فير كون شوز نصابونسي شويت من الحوايج المعاونه نستنى كني بغوي لي الحال نسالمي ويديه الكن داغن ويديه الكن سترمس نشفى نزرب لي سوفرينا تصطاس نكون قلا داكيتي كورا ديت العسله منسن اني مولزمعات من عيوان اوني لا فرصه. تفرد مليح خرناس لاسوسياسيون مان طوندو اللي تدرتو في لا بتزمات اسوسياسيون مان طوندو افوسور نتغلو
باش نزر عندي تصاوض ذا شو تخدم كاع كاع عدان نروح المقرينس عندي الساعه السياج درتو فلا نملال اكدو سلويس سي الحميد مقراني مسيو مقراني بوزيد دي سي الحميد معروف اش نفكوال اش نقدم صواب اغدي من ذا ندي تقض من مي دخلق ذوك لنسن ذا شو لا تقدي تخدم القديشي لا نتورا ذا شو اذا لي بروجي نس ا كور تيرم نا ا موين تيرم سي الحميد اثنا غوركو صواب دونك سما نون مرحبا سون نسوفي سون ابري لي زيفيرمون عطوب نطالب نفد بليك ولا شو ليون لونكادرمون لي جوني سي كومونس ا ديبوردي لابد نقرا نعقل نجورا في سنين كملت نعدل تفيت نكوني تفيت نكوني لطوندون ومن بعد نخدم نقدرمون ونقدر لي جوني ميت هذا نجيب الموين مع طب الناس نرد لاسوسياسيون عويض من زيك نتدر العقل نكوني هنا العقل تدر العقل تدر العقل مقارن بيه بينا القانون الطمان تدر بينا لاسوسياسيون مودرن بورا sur l'article agile, il y a le 1206 agile, on est conforme au Nagin Ijlid. Donc, nous avons le social, nous avons la culture. Nous avons le métier, nous avons le métier. لكن لا يمكن الميت الحقيس هذا ولا الحيط الحقيس الميت هكا شغل جافا شغل زازكا باش نبنوا زازكا بيان باش نخدمين بلان عادي باش نشغالين الحيجين هذي الا قد عايشين لاسوسياسيون هذي يسون دروا ساعات زربت ريلين ولا الدنيا سعون اون بارك لاسوسياسيون تسفيديك الجمع سي بريفو انا نخدم فيه بشرط شنو هكا ديال سون دارجون باش نخدم فيه بشرط من بعد باش المشاور وصلت ديكتيوين نفاد بليك في بشرطني تسمى يومين خديم بوسان تروح ما عادش الصوالد وانا بونسي عاد نخدم زربان هكي سو بيطول سيدي وغنستفيدين داك الرشيد سني زربان هكي ميم طون دارنيير تبدا بينو فلان ديال الكبار نخدم الصورينا اني لا نخدم لاسوسياسيون اللي بري اون شارج 100% ديك لاسوسياسيون 220 ماتريك ساعه سور 5 متر 4 متر يساوي هكي لاسوسياسيون اللي نخدم سنا بريود اخني دار لي سيتيج يتقرا نخمس بارابول كوليكتيف انا اذا تطاف من 5 كيلومتر كاري تطاف من الموجي تطاف من دار ولا غير الشرفه بارتو تطاف من سبورنا ميطون نسعى نوتري لاسوسياسيون بيرسونيل اني اذا يتسفايدين لي زاديرون كي سون اجور تسفايدين بالماتريال هذي وانا الطوابل وانا الكرسيين وانا لي كونجيلاتور كاع بورتال دو غير الفيل ابري وانا راشين كيخدم كزربان كي نخدم هكاكي وانا ابري راشين خدمتي مغربيين داخل الزربان وفهم بلي كيزربانكي يصون وغنابري وغنصلحل هادي خدمه دوسيي كيواتسيا يوغال ساعه صار الله 5 زريب وغنطوافل انت كتنطوافل لي بونك كونجيلاتور كيما بوسان سون بيان كنسو لا ديرون لي تيرموس دومين اسمها السويدين كيما كنقول لك كولتورال نخدم لو 5 جويي باغ اكزومبل لا فيت انديبوندونس بيان سور نخدم نتكرزني ورا شي فازل السيزيام لي بي جي قلباك لا ليسونس وين تعمل لا ليسونس المناطق الاخرانيين نتريكومبونسي داني المديرين ان ديريكتور ديكول اللي ساعات يفور يخدم بيان نتريكومبونسي انت الشريك بيان سور نخدم ان طومبولا انت ودي غناين دي فوا انت قاعد درتوها نخدم 2 جور 5 جوي نخدم 4 et 5 نقول غنايين نقول اصحاب التياتر خدنا التياتر هنا on a récompensé le boxeur Iglani Touatou, monsieur Gomzian, c'est un boxeur, c'est un champion d'Afrique. عندي نقول لك نتوا récompensé داك الشيشيني داني سنغاسيف لا عمرك بدك لا ولا بعيد سي دي شامبيون d'Algérie يسنك الشيشيني on les a récompensés داني on a récompensé كل ديال صحاب الكولتور كي après كوني لو طومبورا ني لا شوت سي l'objectif لو طومبورا نخدميت سي با بور بينيفيك ناكرا سي با بور رونطابيليتي ناكرا نخدميت سي بور باش نشغل لي جون سي بور فور ريكوباسيون لي جون لي كارني طومبورا كيس نخدم اصلا كارني بور ان جون هادي زنز 100 طريقين هادي هو 5 تاع سي لو جيست تاع او ميم طون نخدم سن حماس نتعاون نيتن نتعرض دي تريكوان نخدم دي كاسكارين دي توني سي دي كذا من بعد كي نخدم لو بينيفيس ني الطومبوراني كيس نخدميت سي ان كونديتي نسوي 60 وراش افيك 30 encadreurs لي زونكادرور لي جون كيفاكي نسوي فين
نتغامن 15 يوم انا ما 20 يوم الكرافلاج يعني كتلت حاشا لي بلاج عالي حاشا جيجي نتاود ليكول تكنا ليكول نخدم ليكول اللي باغي نقرب نفا باش نبانتوري باش نعاود طوافل مسودين باش نسود لي طوافل باش نخدم لي كارو مارزل باش نخدم لي باس هاد راح المود ديالنا والله غادي نقابل باش تزيد تستلف من الطريق لي بروجي كنسعى داكي نسعى ان بروجي بور انفيرونمون انا لي اون ايتود دي فا نسعى ان بروجي سيبر كافي غادي نخدم ولو يخلص نورش 6000 وكاين 3000 موتي بري نسعى ان بيبليوتيك تسالاكي بيس 2900 livres, 3000 livres, c'est gratuitement. Alors les adhérents qui arrivent à l'adhérer, à Chine, c'est un prix symbolique. En même temps, ça va être si c'est des licenciés, ou il y a des khadam normal. Voilà. Ça, notre projet, dans l'année, on a des projets de jeu de vie en cours, des fois c'est pour l'environnement, et on a des translayés, et on a des جمعيات خلاف كوني السنه هذيك اللي يستلموا اما غادي يوصل دينا ما ديال البروجي ما كوش تخدم داكي وني بغانا ندير روح غادي يخدم داكي بون بروجي السنه مرحبا سي تاع تميز يصور دينا مثلا دوله وتكون بدون تكلم واش هو faut être logique faut être correct لان قليلين يسعى كل شيء يسعى الكوميسار كونت يسعى البيلون فينونسي يسعى كلش تاكد الحكومه تاكد لا بيوس تاكد لا دي جي تاكد يكون يديروا غا نباسي شي لو مينيستير دي تاكد دي سيبونسيون نحن هنا بمعرض إكسل اللندني في بريطانيا. هذا المعرض المختص بمعرض